بكم مشاهدينا الكرام. كنرحب بكم بزاف وكنشكركم على المتابعه ديالي. اليوم غنقدم لكم لي مادلين زويونين، هما كيجيو. شوف غير الشكل ديال هاد المولات شحال زويونين، شفتهم وعجبوني شريتهم، قلت نوريكم كيفاش تستعملوهم. تابعوا معايا المقادير. مع المقادير اليوم عندي قياس جبيضات. عندي هنا الجبيضات، عندي كاس هادو كنديرهم عوض دانون، كندير داناب. عندي كاس تاع الزيت، وعندي جوج خمارات، خماره ونص وحده سكرباني. عندي 3 الكيسان ديال الفورص، وعندي كاس ديال السنيده، وعندي معلقه ديال قشور الحامض. للتزيين غنستعمل هاد الفواكه الكونفي معسلين. للتزيين غنستعمل هاد لي بيبي شوكولا ورقائق اللوز، ومع هاد الحبيبات هادو مثال تيجيو زوينين. تابعوا معايا المقادير. دابا غنبداو على بركه الله. بسم الله. غنستعمل الخلاط الكهربائي. غندير البيض، غندير الزيت، غنستعمل السنيده، غنطلع هادو هما الاولين هذا باش نكملوا تتمه المقادير. بعد ما طلعت المكونات الاولانيه غادي نزيد داناب، نزيد قشور الحامض صافي، وغادي نسكر عليه، وغادي تشوفي معايا الطحين. بقيت كنزيد بشويه بشويه الطحين حتى تخلط. دابا غندير الزيت الصافي، وغندير الخمارات، جوج خماره ونص عفوا صافي. وغنكمل التخلاط وغتشوفوا كيفاش ملي غنكمل غتشوفوا معايا. شوفوا معايا دابا غادي ندير الخليط في المكويسات باش ندخل الفران. تعمروهمش، كديروا غير الثلث قل من النص. خصهم يكونوا مقادين باش ما يفيضوش من الجناب. كيجيو لذاذ، كيجيو زوينين ورطبين بالنسبه للدراري الفطور، يعني ديروهم ليهم، يعني يدوهم معهم ليكول. مازال غنوريكم وصفات الحلويات ديروهم معكم الدراري ليكول. وليدات الصغار الصباح طلعوا يديو معهم شي حاجه. غنوريكم كيفاش تستعملوا لي ساندويش الوليدات تاعهم ليكول.
غنستعمل هاد سميتو للتزيين. تعرفوا الدراري الصغار ضروري خاصهم دير لهم شي حاجه تنال الانتباه ديالهم باش ياكلوها، ماشي ساهل باش تخلي الدراري الصغار اي حاجه ياكلوها. نستعملوا هاد المكونات كيكون فيه. صافي كما تشوفوا غادي دابا شفتوهم كيفاش كيجيو مشكلين. صافي دابا غندخلهم الفران سخون 180 درجه صافي حتى يطيبوا. غتشوفوا الشكل النهائي ديالهم كيفاش كيجيو. كما كتشوفوا الكوكي لي مادلين ديالنا كيفاش كيجيو زويونين وبالصحه والراحه. جربوهم غيعجبوكم وغيجيو بنان بزاف وزوينين والشكل ديالهم انيق. شفتوا الشكل ديالهم كيفاش كيجي. تابعوني على وصفات داميه وما تنسوش ديروا مشاركه والضغط